السلام عليكم. السلام عليكم. مطبخ هنية اليوم بمناسبة عيد الأضحى المبارك، نقول لكم اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى، صلوا على رسول الله. أول شيء ونقول إن شاء الله هذا العيد الأضحى إن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا والعافية لكل الأمة الإسلامية. هذا الفيديو جبت لكم طريقة التحضير العصبان. العصبان هذا طبق تقليدي جزائري. في هذا الطبق عندنا الدوارة اللي تكون بعد ما نذبحوا الكبش ونقوه قاعدين نخرجوا هذيك الكرشه ديالو. كاين اللي يقول كرشه، كاين اللي يقول دواره، كاين كل واحد على حساب المنطقة تاعو. نحكمو نجيبو نقو هذاك الغرنوق، الريه ولا الغرنوق ولا نقوه، نغلوه نقسموه ونقطعوه باش نوجدوه نديرو به هذاك الحشو تاع العصبان تاعنا. وتانيك هذيك الدواره تاني نحكموها نقوها نفرغوها من هذاك الحشيش تاعها وكاع، نقوها نغسلوها بالطبع، نكرطوها. كاين منطقة اللي يحبوا يسلخوها يديروها في الماء سخون وينحوا لها هذيك الجلدة، كيما حنا لا نحبوا هذيك يعني هذيك اللي تجي حرشه من الفوق نحبوا نكرطوها بالطبع. بعدا ولا كانت بيبطه نقرديوها هكذاك، نغسلوها بالطبع، نكرطوها، نديرولها شوية خل ونقطعوها باش نعملوا بها هذا الطبق التقليدي. كاين اللي يحب يدير بكبوكه وكاين اللي يحب يدير العصبان. تابعوني في هذا الفيديو نقول لكم طريقه عمل العصبان. المقادير نديرو فيه عندنا الدواره هاني قطعتها هنايا مربعات، هاي لك هاي وجدتها باش هكذا نوريها لكم. دواره حبه وحده تاع دواره وحده تاع كبش واحد دير لك هذا المقدار. تحبي تضاعفي المقدار زيدي ديري زوج. هذه انا دارت لي خمس حبات تاع دواره تاع عصبان. عندنا هذوك les chutes وكاع اللي طاحوا نهام ليك قطعتهم وجدتهم les chutes تاع الدواره. وهذه الريه les poumons تاع الكبش، الريه قطعنا هو غليناها وقطعناها، هاي لك راني وجدتها. عندنا الثوم، عندنا حشيش مقطفه هاوليك واجد مقطع، عندنا الحميصه، عندنا الروز راني شمختو واني درتو هاوليك شلليه باش ديريه لداخل، انا راني شللتو وحطيتو هنا. عندنا الملح، عندنا العكري، عندنا شوية كزبر مرحي، عندنا فلفل الكحل، عندنا كروية، وعندنا الحار هذا فلفل دريس. نبداو في طريقه التحضير. نبداو نوجدو la farce اللي راح نديروها في العصبان. واش عندنا في هاد la farce؟ هذيك الدواره اللي قلت لكم قطعتها les petits morceaux، كاين شوية تاع الشحمه، لازم اللي تحب ما ديرش الشحمه ما ديرش، هذه اختيارية، هي تطلق الزيت في المرقه. هذه انا قطعناها، نقدروا يعني نزيدو نقطعوها صغير على هكا، حنا قطعناها شوية كبيرة، ما تقطع شوية صغير على هكا. وعندنا الريه تحب كيما هذه اختيارية، يعني انا درت الريه، كاين اللي يحب يدير الكبده، كاين اللي يحب يقطع اللحم ويزيدو لداخل، هذه كيما تحبي، هذه كيما تحبي ديري. حنا نعمروها، حنا في عوايدنا نعمروها غير بالكرشه واش كاين داخل دواره، هادوك les morceaux les chutes اللي نحوهم ونعمروها بالريه. وهذه تاني يعني قلت لك كل وحده والمنطقة تاعها وكل وحده واش تحب دير. هذا لنا الروز، نديرو الحشيش مقطفه مع النعناع اللي قطعناهم رقاق، نديرو الثوم، هذا الثوم بزاف صح، انا دوك ندير نصها نخليه شوية وهكذا. نديرو الحميصه، نديرو العكري، فلفل الكحل، شوية كزبر، نخلو شوية نزيدوه للمرقه من بعد. عندنا الحار، فلفل دريس، وعندنا الكروية، هاي لك نخلو شوية نديروه في المرقه، هاي لك، ونديرو شوية تاع الملح، هاي لك. انا راني درت هذا المقدار. هايديك نخلطوهم هكذا. هي مليح لو كان تخلطيها وتخليها تشرب هادوك les épices et tout، ديريها خلطيها زعما ديريها في الليل، ديريها في فريجيدير، خليها تشرب مليح وبعد عمريها، ولا ديريها قال الصباح العشية عمريها. دوك حنايا دوك نجيبو الخيط باش نوريلكم كيفاش نعمرو الدواره ونخيطوها. هاي ليك الدواره تاعنا، الحشو اللي كيما قلت لك درنا لهم كاع واش عندنا les épices et tout، درنا كلش. دوك نبداو نعمرو في العصبانات، نحكمو العصبانات تاعنا. راني وجدت انا الخيط مع البرا، ركبت الخيط نركب به عشوائي، يعني ماشي حاجة اللي لازم باقا الخياطة normal. هاي ليك نحكمو نعمرو نخيطو قبل كيما هادي راهي شوية مفصلة، نقدروا نخيطوها هنا، نغلقوا لها هاد الجهة ومن بعد نعمرو الجهة اللي راهي نديرو هكذا. ها ما نكسرو راسنا ما والو. ها يقول لك خياطة العصبان، هذه هي خياطة العصبان. هاي ليك هذيك هكذا نجبدو الخيط. هاي ليك كيفاش. ها هاي ليك والحق نزيد نكمل شوية حتى لهنا. ندير شغل شكيوره، واللي يحب يدير على هاد القفه يقدر يديرو لداخل، يحب يدير هذا لداخل يديرو. هايديك هايديك بعد ما عمرناها هايديك دوكا هايديك الشكيوره تاعنا نحكمو نعمروها ب la farce. هايديك كيفاه نديرو هكا ونبداو نعمرو هكا، نبداو نديرو قنديرو شوية دواره، نديرو الحميصه، نديرو كاع شوية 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 غرنوق هكذا، ونعمر الداخل، نعمر المخدة ديالي. هاي كنزيد شوية دواره هكذا. كما قلت لكم تحبي ديري الكبده، تحبي ديري اللحم، ماشي غير الغرنوق. يعني العصبان هذا كل ناحية كيفاش يحبوا يديروه، وانتيا واش عندك انت والمقدور اللي كاين. تحبي ديري غير العصبان غير الريه ديري. دقيقة نجيب بابي. هاي ليك بعد ما درت لها خلي لها شوية هكذا باش كي طيب زيد هذاك الروز اللي داخل يتنفخ بها. هاي ليك دوك نكمل نغلقها. هاي ليك نديرها بهذه الطريقة كما بديت، ما فيش يعني خدمة ولا صح فيه شوية ياخذ الوقت، mais بصح ماشي حاجة اللي كي باقا كي تحطيه في الطابله يزيد فيها نص. وكاع الناس تحب العصبان، يعني اللي يحبوا الدواره يحبوا العصبان. هذيك الحبة ديالنا هاني كملتها. نقدروا هكا كيما راهي هكذا، ومن بعد نزيد نخلي هاد الحبة هكذا ونزيد نبدا حبه واحدة اخرى هكذا، ما نقطعش، نكمل كيما راني نكملها، نزيد نخيط نديرهم شغل حبيله، وكي يطيبوا نبدا نقطع هكذايا ونكمل. هاي لك كيفاه، يعني ماهيش حاجة اللي يعني صعيبة ولا شد اليد برك. تشد اليد. هذا ما كان، هذا هو العصبان. دوك نكمل نعمرها ونوريها لكم. هاي بعد ما كملنا خيطنا الدواره تاعنا هاي ليك، دوك نديروها في طنجره. انا الطنجره راني ما درت لها والو، ندير الدواره تاعنا داخل ونخليها حتى تطلق الماء ديالها. كي تبدا تطلق الماء تاعها نمرقها، كي يعني تروح باش نمرقها نوريها لكم باش نقول لكم واش نزيدوا لها. هاوليك العصبان تاعنا بعد ما طلق الماء وزدنا له شوية تاع الماء مرقناه. دوكا نزيد له شوية تاع الكروية المرقه هذيك، parce que دوك هاد العصبان راه مدوزن، بصح المرقه هذيك نزيدو نبيسيوها شوية تاع الكزبر، ونزيد له شوية تاع العكري والطوماطيش. هذه نخلو حتى يطيب العصبان، حتى يدخلوا طياب. نديرو له مغرفه تاع طوماطيش ونديرو له القرعة اللي يعني قطعتها نديروها لداخل ونخلوه يطيب. ومن بعد مع الاخر عندنا الكزبر، نزيدو نديرو رشه تاع الكزبر ومغرفه تاع، نسيت ما قلتلكمش، مغرفه تاع الزيت، parce que حنا العصبان تاعنا انا ما درنالوش الشحمه، نديرو له مغرفه زيت. ولا درتي له الشحمه ما ديريلوش الزيت، ديريه بلا هو يطلق هذاك الليدام تاعو، وخليها طيب ونوريها لكم في طبق التقديم. هاي اللي في الدواره عصبان تاعنا كيفاش جات، انا راني شبحتها بهذه الطريقة والتزيين اختياري كما قلت لكم. هاي اللي كيفاش نوري لكم الحبة كيفاش جات لداخل. هاي لك الحبة تاعنا، هاي لك، هاي لك الحبة تاعنا تاع العصبان، هاي لك كيفاش تجي لداخل. نقول لكم زيدوا لها عصره تاع القارص، ونقول لكم صحتكم ان شاء الله، شهيتكم في الجنة وشهيه طيبة. وديروا لنا اشتراك، ديروا لنا لايكات مع هنيه اقتصادية، والسلام عليكم.